tout le monde, bonjour à tous. الساقية أد نخدم الحاجة يلهن داغنيا و ميم طون ونزميرة نفرقي ما نغفلاس اون جينيرال يوك خامن قبايل جو بونس ميم اون الجيري. دونك دا شوث دا غرو ماكيا ماشي نغرو مني ونتخدم ديجا اغرو من قراني ونتخدم ديجا دي لا شيناغينو قفريدنا مزوارو مي كلتاكيا هاد نخمث اغروم دي نوتر فاصون. دايور اغروماكيا معروف مليح دي لا ريجيون ميشلي عين الحمام اون بارتيكولير. دونك فوالا شنو نحواج ا بوبري 300 غرام نا سين ليفر سي فو فولي. La semoule moyenne. Donc voilà, semoule moyenne. Donc نحواج aussi أسنان الملح. donc كتنصفي bien sûr تنسديكو غربال. donc نحواج الملح le sel selon le goût comme je vous le dis toujours. donc نحواج هكا الملح والزيديت والسنقاست. دونك الا هكا نديري بيان. نحواج une cuillère à café de sucre هكا une cuillère à café ديال تكس البنه و ميم طون تنويس la couleur. il va nous aider à avoir une très belle couleur brique rouge brique. voilà وكذ une cuillère كيقول عمرها راه مليح la levure de boulanger. نحواج aussi الزيت بارابور الزيت مهويون تزيدو زمول مهويون تزيد نصونغو مهويون لي دو. انا رواكي كلشي طوح هذا. دونك ابري راس نخدم دونك بوتي بوي هكا. دونك كي نسخلطها لويل دوليف وكذ لويل نصونغو هكا وكذ لويل نصونغو dans le tournesol. Et vous pouvez le faire soit stagé. donc انا نروي كلشي كبيان هكا. نروي كبيه تكشمو كيجي الزيت النيا تكشم يغسل النيا. دونك لا لوفر بولونجي لو سيل لو سكر وكود الويل. دونك كتكشمنو كيجي بيا داخل لا سيمول النيا. une fois نرويتو كيجي بيان فوالا غادي فغا كيجينيا il brille. donc on va commencer à l'arroser soi-même. donc كتنترشو soi-même بصح اماناكي الا قاديين امان تياد ماشي لو فرواد. دونك سي لو تياد هكا شويه كان اثنرلو jusqu'à ce que غادي نخدم une boule. نغرو ماكيا يلها مليح يلها سيرتو سي فلفل يتزل لي اوتورو كلا كابيلي تسنت سي فلفل يتزلني ونتبارطاجير ديجا و ميم طو يلها يكسر القوثاقي نظن نوطامون لاس لوبيان تجي الفات ان شاء الله هاني نخدمو كلي بلانيا. دونك فوالا اسنترا كان كيجي او فور هي ميزور امان بصح لما كنا ندير لو تياد باسكو نراي سيغوس. دونك الا لو تياد ما تجمع مكا جمعتي دكا شي طوح ديس بارك شي طوح ديس هاد نجمع لك لي زانغريديون اللي راس نخدم. donc voilà très facile. au même temps une fois خمم هكا لا باتيكيا homogène وكبيه كيكيا هاتي لا كتلقى. دونك وانت تغاول و ميم طون يسهل
هم كاس تخدم ما ترم الطاجين يتبيارا فوالا. هذا تخدم يمكن كيجي اونطخ لي دو مان هم يخدم كيكا. دونك ثورا اد ندم اللوح نا لا بلاكندا هاثني طاليا كل يوم شوف استخدام l'astucino pour toutes les débutantes et les débutants ذا ساشي. دونك كما كتولي ندمع ذا ساشي ني بوغروم يمكن واقي توجور جو لكاع كيسكو اون فا فير اثنا ركها لا بلاكنيا نا اللوح الترمكه كتستخدمها بيان فوالا باش وروني تكولي وروني اختصار لي لافور وميم طون يسهل مي كنبقى الطاجين. سوبوندون هاد ندم هاغلو مني اثنا ركا اثنكل. دونك قبيلي تنقاص اثنكل اثني طاليه كوكا ولا ما كي تزال وني تراود تقعد تريا الكل ماشي ما طال كان كاع في لابلاك من شير تيوارا يفحو كاع دي ساستوس دو غرامير ماما هذا rapidement. J'espère bien. Allez, les jeunes filles, les jeunes garçons aussi. يوك وقاعد يبغانا نحفظون التبانه كيجي لاستيسيا جامي جامي او كرون جامي اون يخسر لا ريزولتا يسخر لا يلا تصحي مراسيس هذا غادي نجمعو فاسيلمون. C'est une astuce vraiment تنفع مليح. دونك من بعد نزيد نساد كاكيا افوسنا كاكيا اوتور هكا بعد كان ما كنتي تخمر نت لا بروميير فوا كنت متحفظه كنتي با فاسيل مي افري جي كومبري بلي il faut suivre les étapes bien pour bien le réussir à tous les coups. Il va vraiment la melham en même temps il va garder la formineuse, il va pas se casser. On va pas couper. Voilà. القيس هكاكيا ان دمي سنتيمتر de préférence. حاشا وين يحمل لنا غروم زوران مليح هاسخ من بلوس تورا ساتي طابلا دين دمي فورشيت اثنا نقرو كاكا سفلى فوالا هذا ملي كنا نقرو كاكا ابارت نرى الطاجين. دونك كي ديجا الطاجين كي شعل غاز ما كني يفدخ كان ستيطالير. دونك ثورا نقص غير الغاز غادي ندم لا بلاكنيا ساشي نص وغروميه كوم سا هذا كيسكون فا فير غادي نقلب هكا ولا ممكن يتقلب رابيدمون وليتنطر وليتبوجي ويتحرك ابري ما توالى ميراناكيا ولين داك شي طوح سادي تزدو كاكا افتو سمي لا فورشيت فوالا. ثورا هكاكيا داغني اثنا نقرو كاكيس لا فورشيت سوفلاكيا puisque l'autre face déjà نخدمات. دونك اسنا نوعي تاكي ثورا
Voilà, de cette façon. ولا كيجي اثنج هادي يبدو هادي تبوا دونك ورا دوك تيستيم ورا دوك يبوجي داكيا ودي ديكولي راه دونك مازال ويحمر مليح طاجيني الا قد ديكولي الا قد صرت ما كان لي دو ما غادي يبوجي غادي تجلسي تو سول تورا كيجي فوالا يمي كحمر مليح طاجيني انا ملي ديت ديكولي دونك نكوني ثورا كاكيا غادي يبدو انت راه كاني فاصنا هكا في اللاصه تنسبو جيه كاكيا فوالا مي هو ما ساعه ثاكيا دونك تنوزو بارتو ما ساعه ثاكي دونك استكي ما كاكيش يطوح تستاوانو مي كتبو كونساي با ثورا ماشي تبوذ ماكي عزيزه وحما نقلبي تفوذ مني النظام مي تنقلب فوذ مني النظام دونك هنستخدم ثاكيا ثورا نستخدم كان كاكي لي ماء تنسلحويا كاكي مليح فوالا voilà de cette façon هذا et puis d'ailleurs une fois قادي ما نسلي طاجين سي بون وكنسلحو كان هكاكيا باش نتكايا كاش يطوح غادي تطفي بوي وحدس هذايا دونك ثورا مثل بيوكا كاكيا باش تزرم اسكو يبغى تسود ياكيا نعود ديبايرا كيسكو فوز على فيها كي تزازاي ما كاع الريف هي تزاز ما الريف شنو ما توالي مسوده ما يبغى نغالا ما يبغى يوغال ندوك الريف اللي دي زكورون دونك يبغى داير ثورا تنقلب باش نقلب كومون فير باش نقلب سي فاسيل ادم ما كاع ان طورشون اترم لا بلاك ني سداو فوالا هكا هادي دير هكا غادي يدو هذا غادي يدو ثورا كي دابا نقلب دو سيت فاسون ولا امشي دي فوق لا زكوا ديما ولدني غاربو يستكيس الحويثات فوالا ثورا اون فا باسي لوتي العجيب اسنتي كي باسكو دايتورو ما غير ما كخانت دونك ثورا سكود ماكي غادي فريمون رابيدمون ولا لا بيل كولور هكا ديفرون ثورا هكا كنتكاي ستادير كي نبغي غنبداو ترانسميتير الميساج وتتجه حتى كيجيو ممكن او كونطرير il faut le bouger tant que vous le bougez tant غادي تساوي لا كولور ني ايغال يوقع في لا سيرفاس كينس و ميم طون ولا une belle dorure en même temps ça nous copier là vous pouvez le donner pour quelqu'un هكايا بس تفك ما كايا تكوبي والو هكا تورا كايا فوالا ما كنودني غتقسم كاس تاكيا يوكل ريا في النيا يوكل لا سيرفاس كاس تسابي ما كواكي باش او ندير رابيدمون فريمون تقف على الوقت هواكيا يضغرون لا ريجيون يكون مشلي عين الحمام هكاكي يكون خدمن اي فريمون ما تتغرس طرفو برا فوالا توجور كان بول فيريفيا تيتزازاي ما كاع الريفه كاع تتفيريفيي فوالا ثورا داغون دو لا ميم مانيير باش نفيد نكيس دعنا هيد نسحر كان هكاكيا غادي يدو فوالا نديرو ميك باير كلها نصحينو كنت مشطوح تنكاروث بغا وندينا بلي ما تكزمم الا قترم هكاكي دون ان طوشون اي غير باش هادي كارديا ديك سا دي كاردي لا فورمينيس ديك سا دي كارديا الحمونيا هكاكي ما ولاش ماضي محسوبيت يتكاردي ميم ثلق قنينس دونك توت اون جورني زعما ما تتشم ماذا قال باغ اكزومبل ينسى كاينه بغا ما تتشم ديك مازال اول ارتك كاع المقلين في طاجيني غادي يحمو تتشم داغني غادي يغلى ماكني دا جديد كونسيرنون اكزامين سامش دونك تيجات نكزما كاكي اون دو
ابري دونك لا وقتي ما بغا ما تجم الفوليوم يسلم قا تقزم اون 4 هكا اون 4 سينو غتنقزم اون 8 فوالا. ثوا كان ونتي دزيا هكا كيما كيدفا لا كولور ينس لا ملحان هذا يا دونك فوالا غتكمل مكان هكاكيا يشبح مليح وميم طون دازيدان دلقاق هذا هثنتو راهو غروم مني ميكوج داين فوالا. تزمر ما تاكومباني ميوك سلي بلاون يعجبن نا اكزامبل كاكيسي فلفله كاكي يدزينا منو نبارطاجيغ ديجا فوالا. طريقي ميت كان وندينيا بون ابيتي اتوس صحه نون صحه نغين كوني غافيتشن ويت توثرا ابونيت جيميت لايكيت بارطاجيت ديما القيمه كاكي دي السهاله وكل لا فاسيليتي وكل لو بون غو فوالا. دونك تجي غاون لهنا الخير عرفتي ملي ليث